هلا الصراحة الكلاب منتشرة بكل الأماكن. هلا كمان في كلاب مرة أنا وهذا الشاب لحقونا كمان، يعني إنه وكمان عم يعضعضوا كتير أولاد يعني. هجموا عليك شي مرة؟ إيه أنا وهذا وابن عمتي اسمه يزن. ايه شو عملتوا؟ يعني شو طلع بإيدنا، أنا وهذا هربنا وابن عمتي ما بعرف شو سوى، قام هربوا. خوفون قام هربوا. هذا الحكي من امتى؟ هذا حكي ما صار له أسبوع. يا اما تكونوا ماشيين لحاله وهو بيقرب عليكم، او نحن هاجمين عليهم، أو نحن هاجمين عليهم متعدين عليهم. بس نحن انتوا مع انه تنقتل الكلاب؟ هي حرام نقتلها كمان، وحرام تهجم على الاولاد. ما بيضلوا نروح يعني. هلا من يومين اجت لعندي مره ركضت فتت على المحل عند مني. هذا بعز الظهر؟ الظهر الساعه 11 الظهر كانت من ناحيه الصيدليه، مرت لها الكلب اجى من ناحيه الكشك، اجت لا كلبه مو كلب كلبه، ووصلت هون على حرصي وفات لعندي ركض، لك شبكي قال الكلبه لاحقتني، طلعت ضربتها بالحجر حتى هربت، ما عاد بينت الكلبه. الحل انه لا حل الكلاب انه يقوصوهم يسمموهم، ما في غير الحل، يعني بده يصيد الكلاب، عم لك بوضح النهار لاحق المرأة. هلا البنت طلعت هذاك اليوم هون جارتنا بنته لرفيقي، طلعت عم تستنى الباص على المدرسه، قام اجوا الكلاب هون وقفوا ناحيه العمود، هربت لجوا. وانا مره كنت رايح على المدرسه، انا دوام من 8 الصبح للوحدة الظهر، فانا ورايح لقيت شي 10 كلاب هون على الزباله، فانا عم بمشي خفت شوي، قام ركضت، قام 10 كلاب لحقوني، ما بعرف شلون ركضت، بعدين حطت، قام ما عاد شافوني وراحوا، يعني الله نفذني من هالشغله. بس كمان ما بصير نقتلهم. هلا انا جاي بالليل، شوف بالليل شو الساعه 8 ونص ما في حدا بالطريق، 8 ونص المساء، يعني مشان هالموضوع هذا. كمان هلا انا حسب معلوماتي قرأت على الفيس على صفحتي من هذا الطفل اللي اسمه غسان سمان. هلا هون هن حاكيين على الفيس انه ما قرب عليه هون، وفي اولاد عم يقولوا انه كان في جرو صغير ولدان جديد، قام صار يضربوا الولد، هو واخوه كانوا، اخوه رجع على البيت هو كمل، قام شو عمل هو الولد لحق الجرو ضل رايح مطرح ما كان ولدان، هنيك كانت صارت تعوي، قام طلعوا الكلاب، بعد ما طلعوا الكلاب هجموا عليه صار يعضعضوا. بس كلنا بنعرف انه الكلب يعني مستحيل يهجم عليك لو انت ما قربت عليك. انا بصدق عم يحكي لي عن اللي صار مع غسان. نحن هون يعني عيطوا انه في كلاب عم ياكلوا الولد هون عند الخزان الكهرباء هذاك. بقى نحن طلعنا، حملت انا عصاي وطلعنا لحقوني الجيران، ولقينا طابب على وشه وعم ياكلوا الكلاب. لقينا ولد عم يرتفع من بين الاولاد هيك لفوق، قلنا له ابو مصعب، قلنا له اخي يلا شد، ما في مجال، يعني لقيناه هني، ونحن جبنا الجيران وطلعنا كلياتنا، وبعيد نمشي ما نوصل، صرنا نعيط على الكلاب كذا حتى بعدوا عنه، فز الولد مشي له كم متر وعيب الارض، حملناه وجبناه له. ايه في هلا عنده بالتاسعه، في ما في عندكم؟ بالتاسعه والله في عندنا مليان والله بالتاسعه، وفي كلب صوته بتقول واوي، بخوف صوته بخوف، يعني بتحسهم يعني في عندهم شراسه. والله في عالم ما عاد طلعت، والله اولاد اولادها اولاد المدارس صبحيات تلاقياتهم بتهجم على اولاد المدارس هون. يعني الصبح بيجي منهم تلاقيكم واقفين كلياتهم ما بيقربوا علي. يعني اذا ما ثاني يوم بالضبط طلعوا لك 4 5 ولا 7 اولاد لفوا لك، شو بدكم فيه؟ عم يضربوه بالحجام عشان ينزلوا عنده كمان لحقوه، يعني كمان يعني هي يحكي هي ويحكي هي. هلا شو قالوا هن اهله انه الكلب شاده من هون لهنيك، شوف على هلا من شوي كان لانه خاف من ابوه، من شوي كان عندنا كنت تحت شدوني لفوق. والله الواحد يعني كل يوم ننزل نزت زباله يطلعوا لنا 20 كلب، يعني يا كلب كلبين عادي، يعني احنا ما نخاف منهم، بس يطلع لك شيء 20 كلب هيك دفعه واحده. برايك شو الحل؟ والله الحل تسممون او تقتلون؟ يسممونا ايه هيك هذا شيء احسن، او تقتلون احسن شيء.